السلام عليكم، صباح الخير عليكم. راني في تيكجدة كالعادة، ان شاء الله الا كتب ربي لنبات لهنا. هيا كوكو، هيا ما تخافش، هيا. ما شاء الله. غار بيزار هذا الغار هذا تاع ثعلب هذا. ندير la tente، on sait jamais صب شتا في الليل، الريح mauvais temps، on sait jamais يجي ال mauvais temps في الليل ولا déjà ديك العرب، déjà الحالة راهي. ماكو la tente كي تعيا من نبدل من هادي في خاطر خاوتنا تاع غزة، غزة مسكينة راهي تحت القصف، ربي ينصرهم ان شاء الله. يا او بدا يصب الثلج، ان شاء الله ما تصبش الشتا برك. ندير فيها تشكا تاع la grippe الهيكا. حميمة في الثلج مليحة، بالكو ديروها. راهي moins trois هكذا. انا حاب نعطيها تبيك عليك في هذاك الشيء. اليوم نسيي نرقد في ال hamac. ثم خلي صباط ما جبتش. والو، ni بليغة ni صباط ni والو. عوايدي مع موالف نجيب كلش زيادة، اليوم ما جبت صباط زيادة، الله راني نعاني. عندي صباط واحد دخلت به في الواد راهو يقطر. شوك رجلي راه معمرين شوك. Voilà باش نطيبو العشاء. واو رجلية. العشاء طاب، لا تاي راهو يطيب. Bon نتوضا قبل ما طيح الظلمة. طيح الظلمة، بدا تظلم الحالة. Bon طيبو، bon العشاء طاب، سباغيتي طابت، لاتاي طاب، نديرو فيها هاد الستيكا هادية، طيبو هاد الستيكا. بسم الله. لصقت ذاك الناحية. طيبت العشاء، تعشى الله يرحمها الرحمن. هاوليك العشاء تاعي، هاوليك لوبيا سباغيتي الحار سكالوب واتاي. Bon الحمد لله تعشيت، بديت بلاصتي. لا والله الموس sait jamais كاش حلوف ولا كاش ضباع ولا، ان شاء الله ما يكون والو. يا بسم الله. كاش ضباع كاش حلوف. كاش عينين يبرقوا كاش كان والو. واو نروحو من هيك بديت الشلال. الله راهي شاعلة هكذا. واش كاش عمي الضبع. شوفوا الشلال في الليل كيفاش داير. يا خويا يا خويا يا خويا حسين راك طلعت يا خويا. ما يبانش ما يبانش. يا خويا حسين يا خويا حسين راك طلعتي خويا، راك طلعتي بزاف مصطفى. انا سمعت كاش عفسه. قرا يا خويا يا خويا. كان والو، الدعوة راهي كالم. يا خويا يا خويا. أجمل صباح في الدنيا، هذا هو أجمل صباح في الدنيا. عبالكم علاش؟ شوفوا علاش، شوف صباح الخير عليكم. يا إله، البطولة واو ما شاء الله. برد والله البرد. روسيا سيبيريا تاع الجزائر. الشلال هذاك البارح هبلني في الليل، ما قدرتش نرقد. الحس تقول الزنزلة، تقول الجبل راح يريب عليك. ترقد ساعة تفطن ساعة، ترقد ساعة تفطن ساعة. البرد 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 البرد. يا خويا يا خويا، صح وحدك خلوياك تكون وحدك. والله غير هايلة هي، ما فيها ال danger، فيها ال risque، صح مليحة. واحد يتكل على ربي ويمشي بالعقل. ما هي الصح في البرد، النار هي الصح يا خوتي. النار سيدي، النار تخصك، النار تموت في البرد. هذاك واحد اللي ما يعرفش يشعل النار ولا. غير ما كان له يروح يبيفواكي وحده، surtout في الثلج، parce que النار هي la base. يعطيك النار تموت في البرد. راني شغل سيبيريا يا خويا. طيب اتاي مع الصباح، اتاي شلل بالثلج. راك تشوف هذاك الشلال، واحد شبايكه البارح من تم تليفون في الماء يا خويا يا خويا. نشوفوا الشلال هذاك. ما خليتنيش نرقد يا خويا البارح يا خويا. علاش عليك؟ علاش علاش؟ اوه ما شاء الله. البارح طاح لي تليفون لهيك في هذاك داخل الواد يا خويا. كيش تبكت موراه يا خويا يا خويا. ها قلب زا طاح لي تليفون. وقيلا نطلع هذاك هو. ماكاش ما جبتش معايا صباط زياده، ما جبتش معايا الماكلة زياده، sinon لو كان زدت كملت عليها. Dommage. صباط عاود تشمخ صار. ما جبتش معايا الدب. Voilà خلاصو les vacances، طبقنا كلش، نتكلوا على ربي. دار الحال مليح، راهو الضباب ال brouillard، انا طبقت كلش. Voilà من كنت ناخذ البارح l'hamac هذاك سيد نرقد فيه البارح ما قدرتش، قتلني البرد. Impossible ترقد في l'hamac في الثلج، لازم تاويل، لازمك sac de couchage moins 20 ولا moins 10 ولا لازم تاويل. ما الجزائر ما كاش تاويل. Voilà نقينا بلاصتنا، دوك نطفو النار ونتكلوا على ربي. ان شاء الله نلقاو الهبطه. طلع هي صعيبة، نحملها. قطعت لي la tente، طاح لي تليفون في الماء، صرا فيا تير. صح حلوة تام. ما شاء الله. يا خويا يا خويا، ان شاء الله ما نزلقوش. في كجدة راهي ما شاء الله. بصح طلع هي دوكا كيش نطلع rocher هذا شحال يزلق، ربي يستر برك. بسم الله. كان نعفس، مانيش عارف ولا كاين حفرة كيما لهنايا، كاين الحطب بصح كاين ال vide في الوسط. يا خويا يا خويا، تغميت. مش مليح تعرق كي تكون في الثلج هكذايا. صعيبة تعرق في الثلج. والله راني نعرق، نطلع هي هذيك. يا بسم الله. طاح لي تليفون في الماء، داخل لهنايا الماء في الواد. صح الحمد لله جازت هايلة ما شاء الله. عييت. شوف الطريق القريبة كاع وعليها. راني قريب نلحق الطريق، خلاص صعيبة جزتها، قاد لي زين نمشي واحد 3 كيلو ولا. الحمد لله. اوه بالعقل يا شادي، شادي هذا ولا تلقاو يطيح وحده ولا وشنو؟ لا راكو تخلعو فينا ولا وشنو؟ ها les blocs تاع الثلج. خويا يا خويا، درت فيها randonnée قبل ما نروح للقرى، دفي شوية رجليا. فارغة ما كان حتى واحد. كاش لو تقدر اليوم فارغة، ثلج mauvais temps. لو هذيك تاع الشتا، parce que بدا هذاك الندى هذاك الرقيق، شو مخلي كوفرطا، شو مخو حوايج لداخل. اوه طلعت سميشة شوية، كاينة تقبة في الضباب فوق تروح. هنا الثلج، شتا الريح، ولتحت سميشة بويرة. لهنا الدعوة راهي c'est bon. راني لحقت. جوزت journée ما شاء الله البارح واليوم تانيك. الحمد لله راني لحقت، الحمد لله يا ربي. هالك. اوه، مشيت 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 مشيت.